انت يا ابني اللي هناك بتاع الثانويه العامه اللي ما جبتش مجموع. ايوه انت يا ابني اللي هناك اللي عامل لي الدنيا سواد ومليت البيت طاقه سلبيه. ابوك وامك عملوا اللي عليهم واللي فيهم مكفيهم، مش ناقص يا حبيبي. اصحى بقى وفوق. مش كلنا هنطلع دكاتره، طب مين اللي هيعي عشان الدكتور يكشف عليه؟ مش كلنا هنطلع مهندسين، امال مين المقاول اللي هيغش في البيت عشان يوقعه؟ ما لازم يطلع محاسبين شعرهم يقع من كتر الحسابات في قبل الشهر، ولازم يطلع المزارعين والنجارين والسباكين. يا حبيبي الدنيا مليانه والله. اصحى بقى. الدنيا مش نهاية المطاف عند الثانوية العامة. في 10 صحاب بعض في الثانوية العامة فضلوا يذاكروا وتعبوا وشطار. 9 منهم جابوا طب، والعاشر جاب كلية تجارة. طب ال9 منهم دول اللي هم الشطار بقى دكاترة مشهورين. العاشر عمل ايه؟ خلص كلية التجارة بتاعته واشتغل في البيزنس، بقى عنده فلوس كتيرة، حب يستثمرها. استثمرها في ايه؟ استثمرها في المجال الطبي وفتح مستشفى استثماري كبيرة. الصدفة لفت وال9 دكاترة الشطار حب يشتغلوا في مستشفى استثماري يزود دخلهم. طلعت المستشفى دي هي بتاعت صاحبهم ابو بكالوريوس تجارة، صاحبهم اللي كان معاهم في الثانوية العامة. اذا ما هياش نهاية المطاف ابدا. انت طالما عملت اللي عليك بما يرضي الله فارضى بما اختاره الله لك. واصحى وفوق يا ابني، الدنيا مليانة والله وحوش. اصحى وفوق.